never slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got. هاي فول كي دير الثمن مزيان مع الدراري. درتي ثمن مزيان مع الدراري. اخوتي تا هما راه تيجيو مزيان الثمن، الثمن طبعا. اي جديد تا هو هذيك جالسه. هي سازوا وانا ما نديروش الثمن طبعا. خلي نشوف اللي درنا خويا الفول كيسي ثمن زواوي. ما درت الثمن طبعا. درنا سي ثمن الثمن. يلاه جا نوريك والله باش ما تقولش راه زايد عليك ولا شي حاجه. البراني راه نقول له شافه. هي راس ليها مليحه اخويا. نعم. اكثر السلعه فيها copie بزاف، فهمتيني؟ copie بزاف. ها انت بحال هاد الموديل دابا هذا هما اللي داخلين دابا جداد، وحتى النايكا طرزه، فهمتيني؟ الثمن؟ الثمن ايوا جد مناسب. تيجي بنادم تتعامل معاه في الثمن، ما خصلوش خاطر. كاينه عاوتاني هذه النايكا الجديده عاوتاني. توبه عاوتاني خلاص. حتى اللون زوين. هذا. كاينه عاوتاني الجوردن électrique. شتي؟ هادي مليحه. وسروالها كحل عاوتاني. سروالها تا هو électrique. واش تقد تقولنا من الى؟ ما تقولناش الثمن ولكن من الى. تتبدا من ال médium حتى ال XL. لا ماشي على la taille. الثمن من الى. الثمن ال prix ديالهم تيبدا من 5240. باش يكونوا الناس عارفين وصافي. كاينه عاوتاني الشيلسي جديده. شوف زواون. والو تكون كونوا تكسر ما عاود ما تكسرش. تكسرش والو. كاينه عاوتاني الفيليب بلان جديده في السروال ديالها عاوتاني. انا راه تنموت على شوف الفيليب زواون. بلان. الطرزه كلها طرزه. كاينه عاوتاني لاكوش جديده. ولكن السروال ديالها واعر. اللهم بارك. copie ديالها. اللهم بارك، اللهم بارك وزد في ذلك. شوف شوف السروال. التيره. بالنسبة للسبرديله اخويا فولكي؟ بالنسبة للسبرديله كاينه هذه دابا اللي ضاربه بزاف، ال Jordan 4 وكاينه ال Jordan 3، شي حاجة مزيان. اللوان؟ اللوان فيها عاوتاني هكا. حاجة مليحة. في عاوتاني هذا توب عاوتاني ناضي تا هذا اللون الاخراني ديال ال Jordan 4. كاين عاوتاني ابيض ازرق عاوتاني. خلاص الاثمنه جد مناسبة. الثمن زوين اصلا ما كايناش في السوق مبروك، كاينه عند ايفول، كاينه في السوق. هاد السلعة هادي راه ما كايناش في السوق مبروكه ولا كاينه غير عند ايفولكي. بابلو ايفولكي. ها البيضة ديالها عاوتاني. خليها نقربوا لها. اللهم بارك. الناس اللي تيقلبوا على اجاكس électrique عاوتاني. لوينات يا سلام. هادي كاين اللي تيحسبها 400 درهم 350 درهم، ولكن هادي فولكي 330 درهم الاخرانية. خلاص كاينين الارماكسات، كاين الكلاسيك، كاين بزاف د الالوان هنايا. المهم السلعة اللهم بارك راها مليحة. عاد داخله جديدة السلعة زوين. غنكملوا مع خوتي عاوتاني الكرمات. النايك جديدة عاوتاني زرقاء، فيها ال gris، فيها الحمر، فيها الصفر، جميع الالوان ديالها. باريس سان جيرمان. اللهم بارك وزد في ذلك. فيها الطبعة في الدار عاوتاني. ها الطبيعة يا سلام. فيها حتى ال bleu marine ديالها. اللون الاخر ديالها. Bleu marine. ضو. جاتك مزيان. صافي جاتك ناضيه صافي. Ça va خويا، عجباتك البياسه؟ ناضيه خويا الفول. السلام. لاحظوا الان دابا راه فول كيتفاهم مع السيد ونيت راه جاتو زوينة ومليحه. صحة وراحة خويا. الله يعطيك الصحة خويا. صحة والله جاتك زوينة. انا ما تبغي شي حاجة اجي عندي، خلي لي النميره ديالك. انا نصيفط اللي بغيتي نبقى نصيفط الموديل. انا نيت مسافر اليوم لكازا، اي حاجة بغيتي نجيبها. ها هي خويا امانه. بلا تاخذ لك. ما عندكش، عندك 10 درهم صافي على خاطرك. صحة وراحة. صحة وراحة الاخ. صحة وراحة. تمت الصفقة بنجاح. انا اول واحد نسفالو منه ودرتو ثمن زوين وبغيت نخسرلو خاطرو. دا عندي كيطمع اديداس جديدة، ودا عندي تي الغرابيه اللي قليله كاع في السوق مبروكه، وشي حاجة مزيانه اللي بغا الغرابيه موجودة. كاينه الكلاسيك درتي معاه ثمن مناسب، درت له ثمن زوين. كاينه التي ان غرابيه، وكاينه اير ماكس كلاسيك، كاينه الاير ماكس 3 système، كاينه الاير ماكس العادية، وكاينه الاير ماكس المزيانه. واللي بغى شي حاجة يجي عندي السوق مبروكه. ومازال كاين الخير عاوتاني. اليوم ان شاء الله نسافر نطلع لكازا، وغدا ان شاء الله تلقاو السلعة عاوتاني كاملة محطوطة هنا في المحل. كاينه التي ان ديال البليس، كاينه التي ان الغرابيه، المهم جميع الانواع ديال التي ان، الاير ماكس، المهم جميع السبرديلات غيكونوا غدا في المحل. وكاينه واحد الكتمه عاوتاني نجيبها شي حاجة زوينة ديال الجوردن الجديدة، وكاينه الاديطه الجديدة، وكاينه النايكه الجديدة عاوتاني، وكاين واحد التواب اخرين عاوتاني نجيبهم، ونجيب حتى السراول ان شاء الله اللي ما كانش عندي في المحل يوليو عاوتاني. الفول خلينا النميره، قلنا النميره. النمرة ديالي ان شاء الله تكون 06 21 28 48 24 عند بابلو ايفولكي. عاودها. 06 21 28 48 24 بابلو ايفولكي. انا دابا عند عبد الغني اصل الطيب. الناس ديال خيار ديال الناس الصحراء، من احسن ناس الصحراء. هو المحل ديالو راه بالقرب من الايفولكي، اللي بغى شي حاجة مرحبا به، اثمنه جد مناسبة وال qualité. النمرة 06 والنمره من العام حتى 100 عام. 06. هو يعطينا النمرة ديالو. النمرة ديالك اخويا عبد الغني نشدك ولا بلاش؟ لا لا، 06. كنا اخا النمرة ديالك 06 67 67 62 62 23 23 23 77. 77. المهم هذه هي النمرة ديال خونا عبد الغني، راه بالدخله ديال سوق مبروكه، راه بالدخله ديال سوق مبروكه. غتلقاو النمرة ديالو في الفيديو، اللي بغى شي حاجة مرحبا، بنات ودراري واطفال. جميع انواع السبرديله. وراه جايب الدخلة ديال السوق. كما قلت لكم اخوتي راه تلقاو النمرة ديالو كاينه في الفيديو. حنا الان دابا عند با حسن، اللهم بارك، اصل الطيب. اللي بغى شي حاجة في النساء ولا البنات مرحبا به. عندك داكشي مخلط با حسن ياك؟ بيجامات، كيطمات، ملابس الداخلية للنساء والرجال، قشرات. اللي بغى شي حاجة مرحبا به عند با حسن، حتى هو راه القرب ديال ايفولكي. با حسن شي كلمة؟ نقول لهم حسن المصري باش يعرفوا شكون هو الملقب حسن المصري. حسن المصري. تحياتي الحسن، تحياتي حسن المصري. الناس ديال قرية با محمد، الناس الطيبين. الله يخليك لنا، بارك الله يجازيك بخير، الله يرحم الوالدين. با حسن تعرف على بدر موفي؟ بدر موفي صديق مقرب ليا بزاف، والله يعمر سلعه وبلاصتو ما كايناش بحالها، وكان حدانا هنا معمر عينا القنت خوا بلا به ما كاينش. ايوا والله يسهل له في ما حسن. الله يكبر بك ابا حسن، والله يسخر له، والله يبارك له في هادشي اللي غادي فيه. الله يسلمك ابا حسن، الله يرحم لينا جميعا، الله يكثر خيركم. ها انتم راه عنده سلعه زوينة، عندكم اطفال عندهم العام حتى 100 عام حتى هو حتى 100 عام. اللهم بارك وزيد في ذلك. الله ينصرك. المحل ديالو راه en face مع ايفولكي، رقم 103 قرب الباب. رقم المحل 103 قرب الباب، حدا عبد الغني وحدا ايفولكي. مرحبا بكم. تحية الايفولكي. وخاطر خويا بدر اللي جا عندي مسكين من بلاصة بعيدة، اللي جبتو من الفاس، كان عنده شي شغل في فاس وجا عندي مسكين حتى لهنايا على قبلي، وكنشكرو بزاف. وبغيتكم كاع تبقاو تواصلوا معاه وتكومونطاو له وديروا له la page ديالو. دابا نصيفطها لكم ان شاء الله، ها هو كاع يقولها لكم la page ديالو. كيما تعرفوا بدر موفي، واللي دخل يدير j'aime وواحد الاشتراك. وهنا تيسالي الفيديو ديالنا عند خويا ايفولكي، واللي بغى شي حاجة مرحبا به. اثمنه راه جد مناسبة وسلعه نقية ومليحه. تنشكركم على المشاهدة، ونشوفوا في الفيديو الجاي.